Zombie Apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله. إذا مرحبا بتلاميذ ديجا المشترك بعلوم خيار الفرنسية، ودائما تتمة تصحيح التمارين ديال الدرس الأول اللي هو لاغيتميتيك دون ان. إذا في التمرين 10 ديكومبوزي اون برودوي دو فاكتور بروميير لي نومبر سويفون. عندنا هاد لي نومبر غادي نديرو لهم التفكيك. إذا نبداو بالعدد الأول 495 غنديرو ليه التفكيك. إذا هذا يقبل القسمة لا يقبل القسمة على اثنان، كنبداو بغير العدد الأولية. بدينا باثنان لا يقبل القسمة على اثنان، ندوزو ثلاثة. إذا كان لاصوم ديال لي شيفر ديالو من المضاعفة ثلاثة، إذا يقبل القسمة على ثلاثة. نقسمو على ثلاثة كنظن غتعطينا 160. 480 قسمنا على ثلاثة تعطينا 160، بقات 15. 165 عندنا 300 هي 100، 180 هي 60، 15 هي 3، إذا 165. ومازال قابل القسمة على ثلاثة، نقسمو على ثلاثة. إذا تعطينا هنايا 150 هي 50، 150 هي 50 و15 نقسمو على ثلاثة تعطينا 5، تعطينا 55 هنايا 55. ثم نقسمو على 5 غتعطينا هنايا 11، ولا قسمنا على 11 غتعطينا 1. حد الواحد كنحبسو. دابا ندوزو للعدد الثاني اللي هو 156. 156 باش غادي نبداو بجوج لانه بير عدد زوجي، غنقسمو على جوج. اذا قسمنا على جوج عطينا هنايا 75 هي 150، 78 مازال نقسمو على جوج. 78 على جوج هي 39. 39 مابقاش قابل القسمة على اثنان. ندوزو دابا العدد اللي من موراه هو 3. يقبل القسمة على 3 لأن 3 مع 9 هي 12. نقسمو على 3 غيعطيني يمكن 13. ثم نقسمو على 13 وغيعطيني 1. وهذا نكونو كملنا العدد 156. دابا ندوزو العدد الموالي اللي هو 1404. 1404 نقسمو دابا على اثنان غيعطيني 702. مازال نقسمو على اثنان غيعطيني 351. لا يقبل القسمة دابا هذا العدد لا يقبل القسمة على اثنان. ندوزو للعدد الموالي. عدد كنمشيو غير العدد الأولية. ندوزو للعدد الموالي هو العدد 3 لأنه يقبل القسمة على 3. نقسمو على 3 غتعطينا هنايا عندنا 21 7 17 117 تعطينا 117. لا زال يقبل القسمة على 3. نقسمو على 3 غتعطينا هنايا يمكن عندنا 60 هي 20. 60 هي 20 40 39 يمكن 39. نجربو 3 في 9 27 و 3 في 3 9 وجوج هي هذيك 39. تقسمنا دابا على 3 غيعطيني 13 ولا قسمتو على 13 غيعطيني 1. ندوزو للعدد الموالي اللي هو 4056. 4056 نقسمو على جوج غتعطيني هنا 2000. نقسمو هادي على جوج 25 و 3 هي 28. ثم نقسمو على جوج غتعطينا هنا 1014. ثم نقسمو على جوج مازال غتعطينا هنا 507. إذا مبقاش كيقبل القسمة على اثنان. غندوزو دابا للعدد الموالي اللي هو 3. نقسمو على 3 300 هي 100، 200 180 هي 60، 169. إذا قسمنا على 3 غيعطيني 169. نضربو 3 في 27 هي 7، 3 6 18 هي 20 02 و 3 في 1 هي هادي 169. تقبل القسمة لا زالت تقبل القسمة على 3 لا هنا 16. إذا 169 هل تقبل القسمة على 5 لا. تقبل القسمة على 7 باش نعرفو واش تقبل القسمة على 7 نضربو 9 في 2 تعطيني 18 نقسم من 16. لا تقبل القسمة على 7. ندوزو ل 9
ال 11 غتقبل القسمة على 11. إذا عندنا 121 163 نقسم منها 121 شحال تعطينا 48 نقسم منها 22 غتبقى 26 26 ماشي مضاعفات 11 بقات لنا 13 163 نقسم منها 130 غتعطينا 39. إذا المضاعفات 13 باش نعرفوا العدد المضاعفات 13 163 نقسم منه شي عدد من المضاعفات 13 اللي كنعرفوه 13 في 10 هي 130. إذا نقصنا منه 130 شحال تعطينا؟ إذا نقصنا 130 غتعطينا 39. نزيدو نقسم منه 39 راه هو 13 في 3. إذا هو قابل للقسمة على 13 نقسمو على 13 شحال غتعطينا؟ يعطينا 169 قسمة على 13. إذا شنو العدد اللي نضربوه في هذا وعطيني يمكن غتبقى ليا 13 حيت 13 169 نزيد نقسمو على 13 غتعطيني 1. بهذا غادي نكونو فككنا الأعداد ب4. إذا كل واحد نكتبو التفكيك ديالو هنايا. نبداو بالعدد، نبداو بأصغر عدد 156 اللي هو 2 أو كاري فوا 3 ورتبوا ليه من الصغير للكبير. بدينا بجوج عاد باش 3 عاد باش نضربوه في 13. الموالي هو 495 كيساوي لنا هو 3 أو كاري فوا 5 فوا 11 ثم اللي من مورا 1404 يساوي لنا 2 au carré fois 3 à la puissance 3 fois 13. عاد باش عندنا 4056 يساوي لنا 2 à la puissance 3 fois 3 fois 13 au carré. إذا من بعد ما درنا التفكيك يعني السؤال الأول دابا عندنا سامبليفيكاسيون يعني غنسامبليفيو لي زيكريتور السويفون. عندنا الأول 1404 على دائما فاش يعطيوك السامبليفيكاسيون ديال هادو وهنا كتلقى اعداد كبار. الحل الوحيد عندك هو انك دير التفكيك حيت هذا التفكيك واخا ما يكونش مطلوب منك في هذا السؤال الا عطاوك غير هذا السؤال يعني التمرين فيه غير هذا السؤال سامبليفي ليكريتور دي نون سويفون. اذا خاصنا نختزلو هنايا خاصنا هنايا نخرجوا الاعداد من الجذر وهنا خاصنا نختزلو بالنسبه لهادو بجوج وهادو بجوج. اذا هاد الاختزالات باش يمكن يتموا الا درتي التفكيك غادي يتم اختزال بكل سهوله. اذا غنجيو لهنايا غناخذوا 1400 السؤال الثاني. اذا نبداو ب 1404 على 4056 غنعوضوا كل واحد ديالو. اذا 1400 هي جوج او كاري فوا 3 او كيب فوا 13 هذا بالنسبه 1404. ندوزو للثاني sur 4056 هي 2 à la puissance 3 fois 3 fois 13 au carré. وهنا نختزلو اش تعطيني هنايا. اذا اختزالات هنا 2 à la puissance 3 هنا 2 à la puissance 2 تبقى لي 2 لتحت. اذا 2 تبقى لي لتحت هنا يبقى 1 مضروب فاش 3 à la puissance 3 sur 3 غتختزلو وحده مع بجوج تبقى لي 3 او كاري في 1. لاحظتوا هنا 2 على بيسونس 2 شنو هي هذه؟ هي 2 على بيسونس 2 فوا 2 غتمشي 2 على بيسونس 2 مع هادو تبقى لي 2 لتحت. هنا عندنا 3 على بيسونس 3 يعني 3 فوا 3 فوا 3 سيغ 3 غيبقى لي جوج الفوق وحده غيبقى فيها 1 والتحت غيبقى لي هنايا 13 وهنا 1 لان 13 او كاري 13 فوا 13 13 اختزلات مع 13 تبقى لي هذيك. اذا في الاخر تبقى لنا عندنا هي 9 على 26 9 على 26. ندوزو للثاني الغاسين 2404 فوا 4056. هنا نعوضو كذلك نعوضو بالقيم اللي عندنا. عندنا هنا طلع 1404 شناهي هي قلنا هي 2 على بيسونس 2 فوا 3 على بيسونس 3 فوا 13. 4056 هي 2 على بيسونس 3
فوا 3 فوا 13 على بيسونس 2. يعني هذا الشيء في هذا الشيء. راه غنشد 2 على بيسونس 2 فوا 2 على بيسونس 3 غتولي عندنا هي 2 على بيسونس 4. غنضرب دابا 3 على بيسونس 3 فوا 3 غتعطيني 3 على بيسونس 4. عفوا هنا 2 على بيسونس 2 فوا 2 على بيسونس 3 تعطيني 2 على بيسونس 5. 2 على بيسونس 5. 3 على بيسونس 3 فوا 3 غتعطيني 3 على بيسونس 4. ثم 13 فوا 13 او كاري غتعطيني هنايا هي 13 او كيوب. باش يمكن لي نخرج هادو من الجذر اش غندير؟ هنا 2 على بيسونس 5 هي غنفرقها، غناخد غير 2 على بيسونس 4 فوا 2. غناخد غير خاصو يكون عندي هنا خاصو يكون عندي يا اما 2 يا اما 4 باش يمكن لي يخرج، يا اما 2 يا اما 4 يا اما 8 باش يمكن لي هذا العدد يخرج، باش يمكن لي هذا العدد ماشي 8. ديما خاص يكونوا مضاعفات 8 حتى هي كاينه. اذا هنا خاص يكون هذا البويسونس من مضاعفات 2 باش يمكن لي يخرج. اذا بالنسبه لهنايا عندنا امبير هذا البويسونس عندنا امبير غنخرجوا واحد، يعني نخرجوا واحد نخليوه داخل الجذر، ولكن هذا خاصو يخرج 2 على بيسونس 4 هي 4 او كاري. 2 على بيسونس 4 هي 4 او كاري. من بعد نديروها هذه 3 على بيسونس 4 هي 9 او كاري. حيت 3 على بيسونس 4 هي 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 4 فوا ياك. اذا 3 فوا 3 هي 9 و 3 فوا 3 هي 9 هي 9 او كاري. بالنسبه لهنا حتى هذه نفكوها تعطيني هي 13 او كاري مضروبه في 13 خليها هكذا. اذا اللي فيه الكاري غادي يخرج. اذا بالنسبه لهنا 2 على بيسونس 4 غتخرج قلنا 2 على بيسونس 4 شنو هي 4 او كاري فوا 2 فوا 9 او كاري فوا 13 او كاري فوا 13. اللي فيهم الكاري غيخرجوا من الجذر غتولي هنا عندنا 4 غتخرج 9. بحال اللي عندهم الفيزا باش يخرجوا من الغاسين هما اللي عندهم الكاري. اذا فوا 3 فوا 13 عاد راس الغاسين يبقى لنا هنايا غتبقى لنا 2 بوحدها ومع 13 هذه. اذا هنا شحال؟ 4 في 9 عندنا هي 36. 4 في 9 36 في 13 36 في 13 يعني 3 في 6 18 3 في 3 9 هو 10 وعندنا هنا 36. اذا هنا هذا المجموع ديال الجداء ديال هذا الشيء هو 468 الغاسين ديال 26. اذا حنا اختزلنا هذاك العدد مبقاش عندنا عدد كبير وسط من هذا، ولا عندنا 26. هاد 26 عندنا كنديرو ليها 26 عندنا كنديرو ليها وال 468 راه ديجا خرجت. نشوفوا دابا العدد اللي من موراه عندنا 495 على 1404 زائد 156 على 4056. كل واحد ندير نعوضوه بالتعبير ديالو. اذا 495 هي 3 او كاري فوا 5 فوا 11 نقسمو على اش؟ على 1404 هي 2 على بيسونس 2 فوا 3 او كيب فوا 13. ثم عندنا هنايا زائد 156 اللي هو 2 على بيسونس 2 فوا 3 فوا 13. كل واحد نعوضو التشكيك ديالو. وهنا عندنا 2 على بيسونس 3 فوا 3 فوا 13 او كاري. تابعوا معايا شوفوا واش داكشي اللي كتبت صحيح ما غلطتش شي حاجه. 3 او كاري فوا 5 فوا 11 2 au carré fois 3 au qui fois 13. هنا 2 à puissance 3 fois 3 fois 13 au carré. وعندنا 156 اللي هو 2 au carré fois 3 fois 13. إذا هنا بداو الاختزالات ديالنا. إذا عندنا الاختزالات عندنا 3 au carré مع 3 au carré غتمشي تبقى لنا 3 هنايا.
بقاتنا 3 يعني بقاتنا 55 على 2 à la puissance 2 à la puissance 2 fois 3 fois 13. وهنا ندوزو للاختزالات اللي عندنا هادي 13 مع 13 غتبقى لنا 13 لان كيف ما درنا هنا 3 او كاري مع 3 على بيسونس 3 هنا بحال 3 فوا 3 فوا 3 فوا هنا 2 فوا وحده غتبقى لتحت. هنا كذلك هنا عندنا 2 فوا وهنا عندنا مره وحده هي اللي وحده غتبقى لتحت. اذا تولي هنا عندنا عرفتي 2 3 فوا هنا 2 فوا اذا غتبقى لي هنا 2 فوا 3 فوا 13 والفوق عندي عندي شحال عندي غتبقى ليا غير 3 خصها لنا 13 مع هادي وخصها لنا 2 على بيسونس 2 مع هادي بقات لينا الفوق 3. علاش ما اختزلتش 3 مع 3 بلاش نشوف 156 عندنا 156 عندنا 3 علاش ما اختزلتش 3 مع 3 لان خاصني واحد المقام. الا اختزلت 3 مع 3 نعاود نضرب فيها لان خاصني واحد المقام باش نضرب. اذا المقام الواحد هنايا مع هادي مع هادي شنو خاص هادي باش تولي هادي. اذا هنا عندنا 2 او كاري فوا 3 فوا 13 اذا عندنا 2 فوا 3 فوا 13 اذا هادي خاصها نضربوها في 2 اذا تولي عندنا شحال 55 3 في 2 باش يلاه يولي عندنا نفس المقام اللي هو 2 على بيسونس 2 فوا 3 فوا 13 خاصنا غير 2. اذا الا جمعنا 6 مع 56 غتعطيني شحال هي 61 على 4 au carré 2 au carré 4 4 fois 3 هي 12 fois 13 هذا 13 هي 163 نقص منها 13 غتعطينا هنا هي 158 إذن هذا غادي يكون هو 158 نزلنا 13 160 لا ماشي 158 سود ناقص 3 هي 6 156 لازمنا 13 عطينا 163 وهكذا غادي نكونو اختزلنا هاد العدد. ندوزو للبارتي الثانية ديال البي جي سي دي والبي بي سي ام. نخلي هاد التفكيك ونخدم على البي جي سي دي والبي بي سي ام ديال الاعداد اللي عندنا هنا 495 مع 156 495 مع 156 راه هذا هو البي جي سي دي وهذا هو البي بي سي ام. هذا الرمز هذا غير بدلتو باش حيت كاين جوج رموز ديال البي جي سي دي اما نكتبو بي جي سي دي ونكتبو لي نومبر 2 هنايا ويا اما نكتبو هاد لي نومبر بجوج ووسط منهم هاد السامبول هذا اللي كاين بحال في مقلوبه اللي كيعني كاين في مقلوبه و في كيعنيو بي بي سي ام و بي جي سي دي. كيسيون 3 البي جي سي دي ما بين 495 البي جي سي دي ما بين 495 و 156 كناخدو جداء العوامل الاوليه المشتركه ما بين العددين 495 و 156. اذا العوامل الاوليه المشتركه ما بين هادو عندنا 2 ماشي عامل مشترك عندنا في 156 وما عندناش في 495. اذا 2 ما كايناش. اذا نشوفوا 3 عندنا الفوق وعندنا التحت عندنا هنا وعندنا هنا 3 لي فاكتور كومان اللي كاينين. اذا هنا عندنا 13 عندنا غير هنا 11 عندنا غير هنا 5 عندنا غير هنا. اذا عندنا غير 3 افيكتي على بلي بيتيت بويسونس غناخدو هي بلي بيتيت بويسونس هو 3. اذا البي جي سي اللي ما بين 495 و 156 هو 3. ندوزو دابا للبي بي سي ام. البي بي سي ام ما بين 495 و 156 غناخدو جداء العوامل الاوليه المشتركه وغير المشتركه. في البي بي سي ام كناخدوهم كاملين عندنا 2 فوا 3 فوا 5 فوا 11 فوا 13 2 فوا 3 فوا 5 فوا 11 فوا 13 افيكتي على بلي كرون بويسونس. هنا 2 ديجا عندنا غير نروح بدا نكتبوها البويسونس ديالها 3 عندنا 2 فوا عندنا الفوق والتحت غناخدو البويسونس اللي كبير اللي هو 3 او كاري عاد باش 5 عاد باش 11 عاد باش 13 ونحسبوا هذه نعطيوها القيمه ديالها. اذا بالنسبه للبي جي سي دي ما بين دابا البي جي سي دي ما بين العددين 495 و 1404 495 و 1404
و4 كناخذوا العوامل الاوليه المشتركه ما بين 495 هذا و 1404. شنو من العوامل الاوليه المشتركه؟ عندنا 3 فقط، عندنا 3 والاخرين لا. هنا عندنا 2 ما عندناش الفوق، هنا عندنا 5 ما عندناش التحت، هنا عندنا 11 ما عندناش التحت، هنا عندنا 13 ما عندناش الفوق. اذا عندنا غير 3 افيكتي لا بلي بيتيت بويسونس. اذا في 495 و 1404 غناخذوا 3 او كاري اللي هي 9. دونك بي جي سي دي هو 9. بالنسبه للبي بي سي ام، بي بي سي ام ما بين 495 و 1404 كناخذوا العوامل الاوليه المشتركه، جداء العوامل الاوليه المشتركه لي فاكتور كومون اي نون كومون. اذا هنا غناخذوا نبداو بجوج كاينه لتحت، عاد باش كاين 3، عاد باش كاين 5، عاد باش كاين 11 و 13. اذا خدينا العوامل الاوليه المشتركه وغير المشتركه افيكتي على بلي غون بويسونس. دابا 2 او كاري عندنا غير التحت، اذا نخليو البويسونس ديالها كيف ما هو. 3 عندنا الفوق والتحت غناخذو بلي غون بويسونس اللي هو 3. 5 عندنا غير الفوق غناخذو البويسونس ديالها اللي هو 1. 11 عندنا الفوق ناخذو البويسونس ديالها كيف ما هو، و 13 عندنا التحت ناخذو البويسونس ديالها كيف ما هو. اذا حنا درنا وهذه نحسبوها بالكالكين ونعطيو القيمه ديالها، نحسب بلا ما نديروه. اذا ندوزو دابا لهنايا البي جي سي دي. البي جي سي دي ما بين 1404 اي 4056 ما بين 1404 و 4056. اذا هنا غناخذوا البي جي سي دي، كناخذوا جداء العوامل الاوليه المشتركه وغير المشتركه. اذا لا عفوا، في البي جي سي دي كناخذوا جداء العوامل الاوليه المشتركه فقط. اذا هنا عندنا 2 كاينه الفوق والتحت، 3 كاينه الفوق والتحت، 13 كاينه الفوق والتحت. اذا 2 fois 3 fois 13 affecté à la plus petite puissance. عندنا البي جي سي دي affecté à la plus petite puissance. عندنا 2 au carré 2 au carré fois 3. عندنا الفوق والتحت ولكن هنا 3 هنا. اذا بلي بيتيت بويسونس غناخذوا 3 عاد باش 13 مع 13 او كاري غناخذوا 13. اذا هذا اش كيساوي 4 في 3 12 في 13 هي 156. اذا هذا البي جي سي دي. ندوزو البي بي سي ام. البي بي سي ام عندنا 1400، بي بي سي ام 2 1404 et 4056. كناخذوا العوامل الاوليه المشتركه وغير المشتركه. عندنا هنايا 2 fois 3 خدينا جميع العوامل الاوليه ولكن افيكتي على بلي غون بويسونس. اذا ناخذوا هنايا 2 على بويسونس 3 fois 3 على بويسونس 3 fois 13 او كار. يعني غنحسبوها شحال. هذه 8 وهذه 3 في 3 9 في 3 27 وهذه 169. نحسبوها بالكالكيل نشوفوا شحال غتعطينا. اذا هذا هو البي جي سي دي ديال هادو بجوج، بي جي سي دي و بي بي سي ام. بي جي سي دي و بي بي سي ام ديال هاد لي نومبر 2 وعاد باش بي جي سي دي و بي بي سي ام ديال 1404 و 4056. ندوزو للتمرين 12. اذا في التمرين الثاني عندنا اكس وعندنا يكراك en fonction de n. المطلوب هنايا هو نبينو لنا 3 divise x ou bien x est divisible par 3 ou bien x est un multiple de 3. كذلك هنا خاصنا نبينو ان 13 divise y ou bien y divisible par 13 ou bien y est un multiple de 13. اذا ناخذوا الكيسيون الاولى. ديجا عندنا المعطى اللي عندنا هو ان x est égal 7 à la puissance 1 plus 2 moins 7 à la puissance 1. Alors x راح شو خاصنا نفرقوا هنا البويسونس. نفرقوا البويسونس شنو يعطيني. اذا عندنا 7 à la puissance 1 fois 7 à la puissance 2 moins 7 à la puissance 1. وعندنا فاكتور كومان هنايا هو 7 على بويسونس 1 فاكتور دو 7 او كاري موان 1. 7 او كاري هي 49 موان 1 غتعطيني هي 48 فوا 48 هي 3 فوا 16. 3 فوا 16 كتعطيني 48. خاصني نفرقها يعني 48 هي مضاعفة 3. خاصني نبينها نحطها على شكل 3 في واحد العدد. لان هاد 3 حنا بغينا نبينو 3 ديفيز اكس. اذا شنو عطاتني هنا هي 3 فوا 7 على بويسونس 1 فوا 16.
وهاد الحالة إذا il existe un cas, il existe K appartient à N, K اللي هو appartient à N. في هاد الحالة K شنو هو؟ K اللي هو 7 à la puissance N fois 16 tel que X est égal 3 fois K. في هاد الحالة حنا بينا دابا بينا أن X est divisible par 3 وبينا أن 3 divise X par switch 3 divise le nombre X. مادام كتبنا X على هاد الشكل هذا 3 fois K K est un entier معروف اللي هو 7 على puissance 1 fois 16 إذا X est divisible par 3. إذا ندوزو للثانية عندنا Y. Alors Y هي 3 fois 7 à la puissance 1 plus 1 plus 5 fois 7 à la puissance 1. إذا غنفرقو هادي حتى هي 3 7 في 7 à la puissance 1 ثم 5 fois 7 à la puissance 1 وعندنا فاكتور كومان اللي هو 7 à la puissance 1 3 fois 7 هي 21 plus 5 et il y a 7 à la puissance n fois 26. Alors y est égal 7 à la puissance n fois 13 fois 2. Mbed, il existe un cas. Il existe un cas prime appartient à n. هذا الكا هو là كتبنا بهاد الصيغه هادي هي 13 fois 7 à la puissance 2 fois à la puissance 1 fois 2 13 هي 7 à la puissance 1 fois 2. اذا حنا كتبنا il existe un entier K prime appartient à n tel que K هو K prime هو 7 à la puissance 1 fois 2 et عندنا y تكتبت لينا بهذا الشكل هي 13 في K prime. هذا كله سمينا K prime. لقينا واحد العدد واحد اونتي واحد اليمون دو ان تيل كو الا ضربناه في 13 كيعطيني y. الوغ واش نقولو دو y est divisible par 13. ولكن نقولو كذلك ان y est indivisible de 13 نقدروا نقولو ان 13 et divise le nombre y. اذا السؤال الثاني décomposer en fonction de n les nombres x et y on produit le facteur premier. إذا هنا في la décomposition غناخدو x عندنا x هي هذه. إذا ديجا 7 est un nombre premier 3 est un nombre premier غادي نفكو غير 16. إذا x on a déjà x هي 3 fois 7 à la puissance 1 fois 16. 16 عندنا هو 2 à la puissance 4. 2 fois 2 4 2 fois 2 8. إذا عندنا 16 هو 2 à la puissance 4 fois 3 fois 7. في la décomposition هنايا بلا ما نقسمو لأن عندنا 7 à la puissance 1 نفكو غير هاد العدد هذا 3 في 16 نفكوها 48 إلا فكيتيها تعطيك هي 2 à la puissance 4 fois 3 وديجا عندك 7 à la puissance 1 7 c'est un nombre premier. إذا حنا درنا فكينا هذا غندوزو دابا y فاش وصلنا ل y لقيناها هي 7 à la puissance 1 fois 26. وشنو هي 26 هي 13 fois 2. إذا عندنا 13 fois 2 إذا تولي عندنا 2 fois 7 à la puissance 1 fois 13. السؤال الثالث هو نعطيو PGCD en fonction de n. PGCD alors PGCD ما بين x et y en fonction de n كناخدو les facteurs premiers comment affectés à la plus petite puissance. إذا ناخدو هنايا فين العوامل الأولية مشتركة عندنا 2 عندنا 7 2 fois 7 ديجا 7 على puissance 1 7 على puissance 1 ناخدو وحدة فيهم لأن بحال وعندنا 2 ناخدو plus petite puissance ناخدو 2 fois 7 à la puissance 1. D'abord, nous avons le PPCM. PPCM,
هادشي اللي قال. انا ما نقدرش نحسبوا هذا، ما عارفينش ان شحال. الا كانت ان هي واحده تكون هي 2 في 7 هي 14، الا كانت ان هي 2 تكون 2 في 7 وكاطي اللي 2 في 49 اللي هي 98. اذا هنا ما نقدرش نعرفوا على حساب ان. ندوزو دابا بي بي سي ام اكس ايكغيك هي بي بي سي ام كناخذوا لي فاكتور بروميير كومان اي نون كومان افيكتي على بلي غون بويسونس. انا ناخذوا هنايا دو، ناخذوا جميع العوامل الاوليه في البي بي سي ام فوا 7 فوا 13 فوا 13. وهنا عندنا 2 هي ناخذوا بلي غون بويسونس، ناخذوا 4 دو لا بويسونس 4، وناخذوا 3 عندنا الفوق 7 ناخذوا هي لا بويسونس 1 لان بحال 13. اذا في الاخر عطينا هي 2 لا بويسونس 4 هي 16، 2 لا بويسونس 4 هي 16 فوا 3 هي 48 تعطينا تحسبوها هذه 48 تضربوها في 13 وتخليو 7 لا بويسونس 1 ضربوها في 13 وضربوها في 7 لا بويسونس 1. اذا هذا هو البي بي سي ام. غيبقى اون فونكسيون دو ان. غتحسبوا غير هذه مادام عندكم الحق انكم تحسبوها 13 48 تحطوها هنا فوا 7 على بويسونس 1.